سا مارش. سامحونا تعطل اللايف اون دميير، سامحونا بزاف. بونسوار لاله، بونسوار. صافا لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. جيسبر يكون دابا تيبان لكم واضح. عافاك كتبوا لي شي سين، ديروا لي شي سين. تري بيان، صافي بارفي. بون اون كومونس ان شاء الله. كما قلت لكم اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي ندير لكم لايف سبيسيال ديال لي برومو. بارفي. كما قلت لكم غادي نديرو لايف سبيسيال ديال لي برومو، لان السلعه فيو دابا الحدود تسدوا داكشي تعطلات علينا شويه، مي غادي تجي ان شاء الله الرحمن الرحيم هاد فان سيمين، سينون لا سيمين بروشين ان شاء الله الرحمن الرحيم. واليوم قررت باش كما وعدتكم دائما تنديرو اللايف لو ميركريدي، داكشي اليوم درت اللايف وغادي ندير فيه دي بروموسيون، دي سولد، دي بري سبيسيو ان شاء الله غادي يكونوا، نتمنى يعجبوكم. وغادي نقول لكم فيه لي طاي اللي باقيين ولي كولور لي ديسبو ان شاء الله. جيسبر يعجبكم ان شاء الله. اون كومونس. اذا غادي نبداو لانني عطلت عليكم اللايف بزاف، لان فيما لا كونيكسيون ما عرفتش مالها. يلا هداها الله، بدلنا حتى التليفون بدلناه، اي بورطون خدامين ب 4 جي ما عرفتش. المهم قبلوا علينا. غادي نبداو ان شاء الله الرحمن الرحيم. بون غادي نبدا بهاد الاولاني، نتمنى يكون واضح لكم. نتمنى يكون واضح مزيان. فيه هنا راه ديجا بينتو، هذا بقى فيه واحد، بقات فيه غير هاد لا كولور. تيلبس 46 اي 48. راه كبير عليا انا تلبس 46، هذا كبير عليا شويه، يعني تلبس اونتر 46 اي 48. ماني 46 تيلبسوه، 48 تيلبسوه. هادي بالنسبه للتصبيح هادي راه تتحيد، تيمكن لكم ترجعوها كما قلت لكم. وفيه هاد لي ستراس هنا من الجنب، هادي بيان سور ما تيحيدش كما قلت لكم. هادي بقات فيه طاي واحد 46 48. لو بري ديالو 400 درهم. لو بري ديالو 400 درهم. درهم. انويكم حاجه واحده اخرى بقينا فيه جوج. السلام عليكم، بونجور لي في. سامحوا لينا على هاد العطب التقني اللي وقع، كنعتذروا منكم. ديكو بدلنا كاع التليفون باش نكملوا له لايف ان شاء الله. انا لبست هذا اليوم، هذا بقاو فيه جوج ديال لي طاي ديالي. 44 et 46. شوفوا كي يجي هكا الدور. ولبست معاه هاد لي جينز، هذا ها هو انت اللي كان 300 درهم ولي كيس 400. ولي زيسبا شو لي جينز فيه كيبداو من 42، ولكن واقيلا بقاو غير جوج ديال لي زارتيكل في هادو. هذا بقاو فيه جوج اوسي. لو بري ديالهم، لو بري ديال هذاك 300 درهم، 300 درهم. هذا البري الفوقاني هو كيف يجي فيه. هذا قبيل بقاو فيه جوج، فيه واحد الموتيف تما. الثمن ديالو 300 درهم، ولي كينز الثمن ديالو 400 درهم. شفتوا كي تيجي لي كينز. ولبست معاهم هاد لي سبا الزوينين اللي جاو داك النهار. شفتوا كي تيجي معاه. ما عرفتوش كيبانوا لكم البنات ولا لا، انا غنوريكم هكا في الدوغي. فيه لو غابيل ديال لي كينز، لو غابيل ديال الثمن ديال لي سبا. من هنا تجي لا نوفا كوليكسيون 600 درهم او لو دو 650. هادو 600 درهم، 600 درهم، 12000 ريال. لي كينز 400 درهم، 400 درهم، 8000 ريال. وهاد لو بول الفوقاني 300 درهم، ياك 300 درهم، 300 درهم. مرحبا بكم لي في. ندوزو زوطخ موديل. ندوز لهذا، هاد لو بول جيسبر يكون جايبه لكم. هذا راه اون، وهنايا لا لين ما تتحببش، نوريكم الظهر ديالها.
هذا بقى واحد تاي 48. شي علاش كبر عليا شويه، حيت تاي 48 هي اللي بقات فيها جيوبات من هنا طويول شويه كشفاس. هذا البري ديالو au lieu de 350 dirhams c'est 250 dirhams، حيت بقى واحد كما قلت لكم غندير لكم دي بري سبيسيو هذا النهار ان شاء الله الرحمن الرحيم. غادي نحسب لكم 250 درهم كما قلت لكم. شوفوا الكتب ديالو راه طيطب هو، وهنا دام بقات فيه غير هاد لا كولور طاي 48 تيلبس طاي 48. بغيت نقول لكم على هاد واخا بغيت نقول لكم على هادو بزاف ديال لي ميساج تيوصلوني. واش بقى نوار بقات فيه طاي بوينتور 40 اي 41 هما اللي بقاو 40 اي 41 ما بقاوش لي زوتر بوينتور. لو بري ديالهم كيف ما قلت لكم 250 درهم. نورمالمون سي كتاك سي 350 درهم، غير انا دايره لكم 250 درهم. مي باغ كونطخ باقي واحد شويه في باقي كلكو بوينتور في هاد لي كولور. هذا غري وهذا بيج كلكو بوينتور باش ما نكذبش عليكم، حيت بزاف تيبغيو الكحل مي ما بقاش الكحل مالوغوزمون ما بقاش. اللي عجباتو شي حاجه يسكرينيها ويصيفطها لي كيف ما ديما باغ واتساب 06 66 11 0002. ربي يخليكم ميرسي بوكو. وبغيت نقول لكم سي توجور تتسولوني على فين نجي لادريس سي في بوتشاكات في اكادير. الناس اللي خارج من اكادير تيسولوني توجور تيقول لك تيجيو لاكادير ما تعرفوش فين. سي في بوتشاكات في زنقه فاس، معروفه عليها شحال هادي سميتها الزنقه ابن رشد قدام اوتو ايكول ليلى، شي الشارع ديال سينما السلام. اللي جاي من البطوار غادي يمشي على الشارع ديال سينما السلام، غادي يلقاني انا على اليمين راه اونفاس معايا ماتيو اسيغونس. جيسبر نكون وضحت هذا الامر هذا ان شاء الله الرحمن الرحيم. بالنسبه للوغير كلشي تيسولني على لوغير راه من 10:30 ديال الصباح حتى ل1، ومن 3 حتى ل8. جيسبر يكون واضح الطلب اللي طلبتيه. ونلبس هذا البول تريكو كل واحد اش كيقول لي. ها هو شنو كيدير يجي هذا في النوار. لو بري سبيسيال من هنا تجي 380. لو بري ديال هاد لا سيمين حيت داير لو صند. لو بري 350. لا 380 380 درهم. 380 درهم. هذا لو نوار شتو كيدير يجي فيه هذا الموديل، فيه طاي 1 طاي 2 اي طاي 3. كاين هذا الموديل الاخر مختلفين غير في شي حاجه. بقات فيه غير طاي 3. هذا بقات فيه طاي 3. شفتو كي جا البنات مختلفين غير في شي حاجه قليله بحال بحال. لي غينزا لي فيه كما قلت لكم ب 400 درهم. بقى فيهم شحال ديال لي طاي اللي بقاو؟ بقى غير واحد طاي 48. مي لا سيمين بروشين ان شاء الله غادي يدخلوا. مي دابا بقات غير 48 تقدر تلبس حتى 50. ندوزو لهاد لا شوميز جيسبر تكون واضحه لكم. راه طويله فيها الفتيحات من هنا مي كاشفيس. بالنسبه لكم فيها هنا واحد القطعه الثوب ديالها صغيخن. هذه بقات غير وحده طاي 44. هذه طاي 44 مي واسعه بالنسبه لي اونسانت ولا عندها الكرش راه غادي تجيها زوينه حيت واسعه من هنا. واخا طاي 44 مي تتلبس من هنايا تضرق كلشي. وبغيت نفكركم
بالنسبه للناس اللي مازال ما تابوناو في اليوتيوب، راه كاينه واحد مسابقه، واحد الجيف واي اللي غادي تربحوا فيه 5000 درهم. على شكل هو بان الفائز الاول غادي ياخذ 3000 درهم والفائز الثاني غادي ياخذ 2000 درهم. خاصكم تشاركوا في القناه ديال اليوتيوب ديال القناه ديال كادين كيب لي بيتيت طاي. كاينين لي بيتيت طاي، نوريكم شي حاجه بيتيت طاي. كيف ما قلت لكم غادي تشاركوا في القناه ديال كادين كيب في اليوتيوب، وغادي تانفيتيو 3 بارطاجيو 3 بيرسون، غادي ديروا جيم وكتبوا في الكومونتير في واحد. ما تكتبوش ليا في لي كومونتير ديال لي زوتر فيديو، ديروا في هذيك لا فيديو اللي فيها اللي باين البحر فيها، هذيك هي اللي خصكم تكتبوا ليا فيها، حيت كل واحد فين تيكتب ليا الكومونتير ديالو، حيت حنا غادي نعزلوا من لي كومونتير. وكيف ما قلت لكم غادي يكون السحب ان شاء الله الرحمن الرحيم لو بروميي جانفيي 2022 ان شاء الله الرحمن الرحيم. كيف ما قلت لكم غتكون عباره هذيك 3000 درهم و2000 درهم عباره عن قسيمه شراء باش نكونوا واضحين. نتمنى نكون وضحت لكم الامر، وكلكم تمشيو ان شاء الله الرحمن الرحيم تابوناو، وان شاء الله الرحمن الرحيم شي واحد جوج ان شاء الله الرحمن الرحيم سعيدين الحظ يفوزوا. بون كيف ما قلت لكم لو بري ديال هاد لا شوميز غادي ندير لها 280 درهم. مي كما قلت لكم جوست هاد لا سيمين هادي كاين هاد لوفر هذا، مي ابري كل حاجه ترجع لو بري ديالها. هادي طاي 44 اللي بقات 280 درهم. جيسبر تكون واضحه. ندوزو دوطخ موديل. وكاين هذا الموديل هذا اللي فيه سخيخن، شفتو كدا يجي سخيخن، يجي بحال هكا. الثمن لو بري ديالو 250. هذا كيبقى ب 250 درهم، 250 درهم. شفتو كدا يجي فيه هاد لوكول هنايا، تيجي بحال هكا. هذا الثمن ديالو 250 درهم، 250 درهم. كيما كنقولوا ديما اللي عجباتو شي حاجه يدير لها كابتور ديكرون ويصيفطها لينا في الرقم اللي كاين في لاباج. فيه كل غوله 250 درهم، 250 درهم. نتمنى يكون واضح لكم. وفيه لي طاي حتى 48. فيه لي طاي كيبدا من 42 كيبدا من 42 من 42 حتى 48، 42 حتى 48، 250 درهم. ندوزو لهاد لو موديل، جيسبر يكون واضح. فيه شويه ديال هنا ديال الحجر شواروفسكي، مي ما باين ديسكري. هو الفون ديالو الظهر ديالو نوار، مي هنا فيه الروج، هاد الميلونج هذا دو كولور تيجي زوين. ما قلت لكم طويول كاش فيس، لي مانش تيجيو جوست، ما هو 3 كار ما هو طويل، شي نورمال. في 42 44. هذا سلا وعدون ثاني جا. هذا 42 44 46 48. كما قلت لكم تيبان راه هنا فيه شويه بالنسبه للناس اللي تيبغيو داكشي ديسكري، هذا غادي يجيهم مزيان. جيسبر يكون واضح. هذا لو بري ديالو 300 درهم. هذا لو بري ديال، وهذا الكوطون راه كوطون 100% هنايا كوطون، وهنا الفلور هذا سي دو فولور، هذا فلور هذا. نتمنى يكون واضح. وكاين هذا الموديل هذا البنات كيجي بحال هكا، فيه هنا الكوير كيجي مع لي كيز كوير زوين واعر. شفتو كدا يجي طويل شويه من اللور، وفيه هنايا ديال بحال هكا. الثمن ديالو لو بري
200 dirhams. هذا كيبقى ب 200 درهم. هاد لي بري غير ديال هاد لا سيمين. 44 46 44 46 et 48 بقاو فيه ثلاثة 3 طاي. شفتو كي تيجي هكا والله. درهم 200 درهم 4000 ريال. ان بون بري دارتو لكم هاد لا سيمين. داروا لكم لا بوتيك كي دانكيت. كاين في هذيك لا كولور وكاين في هاد لا كولور بوردو. هذا بقى فيه غير 48. هذه بقات فيه 48 من سير طاي اللي بقات هانتوما لي في لا بوتيك دايره لكم دي بون بري هاد لا سيمين. كاين هذا وكاين هذا في البوردو. هذا فيه 3 طاي بقات فيه حتى 48 وهذا بقى فيه غير واحد. هذا البوردو ثمن 200 درهم 4000 ريال 200 درهم. ميرسي. ندوزو لهاد لو موديل. جيسبر يكون هادشي واضح تيبان لكم مزيان. هذا راه طويول بالنسبه للبنات اللي ما دايرينش الحجاب يقدروا يلبسوه مع ليغينس. بالنسبه اللي داير الحجاب راه غادي يلبسوه طويل، راه مدرب كلشي. هذا غير 44 اللي لابسه. كاين فيه 44 et 46 48. كاين هذا لو موديل هنا شواروفسكي هنا. نوريكم التوب ديالو جيسبر يكون واضح. وهنايا بحال مبرا المهم رطب. ما عرفتش شنو نقول لك. كاين هاد اللي فيه هاد الديكور. كاين هاد الديكور هاد لو موديل. واش يكون واضح لكم. هذا لو بري ديالو 250 درهم. مي هاد لو موديل بقات فيه جوست 46 et 48. هاد لو موديل هذا 46 et 48. حيدوا الفيلتر. ما دايرينش حبيبه الفيلتر. خدامين بلا فيلتر. اون سون فيلتر. تري كلير. ما عرفتش ولكن ما دايرينش الفيلتر. خدامين بلا فيلتر. مرحبا بك لمياء او بالله. مي كما قلت لكم انا خدامه بلا فيلتر. واش ما تيبانش واضح. ما عمرني ما خدمت بالفيلتر حيت تيبان هنايا بحال تيتقرقش. تيندو لي الفوق. ديك ما خدمتي. نو ما دايرش الفيلتر. راه خدامين بلا فيلتر. انت باينوش بلا فيلتر. راه غير الضو ليكليراج. ليكليراج وصافي. كيف ما قلت لكم. وبالنسبه للناس بغيت نوضح لكم واحد الحاجه اخرى. بالنسبه للناس اللي تيصيفطوا لي واتساب باغيين هاد لي شوسيت تيقولوا لي موديل. انا بغيت نقول لكم دابا لي موديل باش كومسا اللي باغي شي حاجه يسكرينيها اي حاجه سكرينيها ويصيفطها لي باغ واتساب. وبغيت نقول لكم الابيض والارجنتي والبيج ما بقاوش. ديزولي ما بقاوش. كاين هاد لو موديل. كاين هاد لو موديل. كاين هاد لو موديل. بالنسبه اللي ما تيبغيش ستراس كاين هاد لو موديل. كيف ما قلت لكم لو بري ديالهم 50 درهم لجوج. اللي بغا وحده سي 30 درهم. كيف ما قلت لكم هادي تيلبسوا من 35 ل 40. نسيت ما قلت لكم شي يلبسوا من 35 ل 40. هاد لو موديل. قلت الموديل دو فوا. كاين موديل اخر فين كاينين. هاد لو موديل باردون. هذا عالي وهذا قصير. نديركم لا ديفيرونس بيناتهم. اللي عجباتو شي حاجه يسكرينيها صيفطها باغ واتساب 06 66 11 0002.
وكاينه هاد لا شميز لي فيها كتجي فيها هاد الكل ديالها في الكوير بحال هكا، كتجي بحال هكا. الثمن ديالها لو بري 280. 280 درهم. باردون نمسحوا لهم الكاميرا. لا كتبان مزيان هكا. لا حيت قالك بحال الفلتر. لا ما كاينش لي طاي. بقات وحده بقات اي سور بيس 46 شفتوها كي تجي فيها هنا الكول سخيخنا البنات ديال هاد الوقيته. شفتوها كي تجي طويونه. الثمن ديالها 280. بون شانس. ميرسي كالتوم، ميرسي بوكو. شفتوها كي تجي فيها هنا هاد لو ديتاي اون كوير سخيخنا طاي 46 بقات فيها اون سول بيس. الثمن ديالها 280. شفتوها كي تجي البنات سخيخنا. عجباتو شي حاجه يدير لها كابتور ليكرون وصيفط علينا في الرقم اللي كاين سيغ لاباج. تري جولي. ميرسي بوكو، ميرسي بوكو ليكم كاملين على التشجيعات ديالكم والكلام ديالكم الطيب. ميرسي بوكو. ندوزو لهاد البلو تا هو نتمنى يكون واضح. هنا فيه ليستراس من التحت، لا بوند ديال شواغوفسكي من التحت طويوي فيه 44 46 48. لو بري ديالو 300 درهم. بالنسبه للناس اللي تيعشقوا الحمر مع البيض هذا هو لو دوزيام موديل. وبالنسبه للبونطالون شفت بزاف ديال الميساج ديال البونطالون اللي لابسه هو هذا. جيسبر يكون واضح لكم. فيه البوند الاولانيه الفوقانيه بحال خياطه، ابري لي ستراس، ابري الخياطه. لو بري ديال هادو 400 درهم. لو بري ديالهم 400 درهم. تيبداو من 42 ل 52. من 42 ل 52. وبالنسبه لي بونطالون اللي دايرين فيهم بروموسيون مي ما بقاوش بزاف، انا نوريهم لكم. هما هادو بالنسبه للناس اللي تيبغيو يلبسوا الكلاس. نتمنى يكون واضح. كلاس دغوا، راهو دغوا ما تيجيش سليم وما تيجيش واسع، تيجي دغوا. ما بقاوش القياسات بزاف. هما نورمالمون لو بري ديالهم 400 درهم، مي انا في هاد لا بروموسيون دايره لكم 250 درهم. بالنسبه لهاد الكري سوري القياسات اللي بقاو فيه بقات فيه 48 و 50. تنتمنى يكون واضح. بقات فيه 48 و 50. ثمن 250 درهم، 5000 ريال. واخا لا غادي نبينوا شي حاجه طيات صغار غادي نوريهم، مي دابا تنوريو لي طاي كبار اللي باقيين. كاين هاد لو فيغ كيف ما قلت لكم هادو تيتلبسوا كلاس، ما تيديروش الركبه. من التحت ديالهم فيهم هاد الفتحه صغيره من هنا بحال هكا تيجي، وتيبقى هاد الخطيط. ما تنتمنى يكون واضح. هاد الخضر هاد لو فيغ بقى 50 طاي 50. بالنسبه للبلو مانيفيك ميرسي بوكو. بقى هاد لو بلو هذا فيه طاي 46 و 50. طاي 46 و 50. بقى هاد الغوز طاي 50. بالنسبه للموظفين اللي تيحتاجوا السراول راه دابا اون بروموسيون. اللي عندها هاد لاطاي هادي تسكرينيها نصيفطها لها فين ما كانت ان شاء الله الرحمن الرحيم. غتنديو لا ليفريزون بارتو او ماروك.
باغ امانه. كيف ما قلت لكم هذه طاي 50 بقى فيها واحد. وبالنسبه للنوار بقى فيه توا واحد طاي 48. نتمنى يكون واضح لكم. طاي 48. الكولور الاخيره هاد المارون هذا كراميل، ما عرفت اين لون نسمي لكم. كراميل جو بونس. بقى فيه واحد طاي 50. شنو عافاك تجين واخا لا دابا نوريكم بلي تجين. عيني الله شوا في تجين. هذا طاي 50. كيف ما قلت لكم هذه ماشي هي القيمه ديالو، القيمه ديالو سي 400 درهم. غير حنا دابا دايرينو اون بروموسيون 250 درهم. اللي بغات شي حاجه تسكرينيها وتصيفطها باغ واتساب. سينو الا كانوا في كنتو في اكادير اجيو مرحبا بكم وتشوفوا السلعه كامله. مرحبا بكم. لو بري ديالها 5000 ريال 250 درهم. ندوزو دوطخ موديل. بقاو مازال في لي شوميز ديال هاد الوقيته هاد لا سيزون. فين هاد لا شوميز هذا فيها هاد لو ديتاي روج. انا عجبني جبدته بحال هذا. كاين هاد لو ديتاي فيه لو روج 250. شتي كي تجي شويه طويله من اللور اوكسيرا من قدام، وفيها واحد الجويل هنا اون كوير، وفيها هاد لو ديتاي، والكل ديالها كيجي بحال هكا. والثمن ديالها 250 درهم. ان بو بري درتو لكم لا بوتيك كي دان كيب هاد لا سيمين 200 درهم 200 درهم لي شوميز سخيخين ديال البرد. بروفيتيو البنات حيت هاد الاثمنه ما غاديش يبقاو كاينين غير في هاد لا سيمين ان شاء الله. بروفيتيو وبصحتكم وراحتكم. شتو كيجي هذا ب 200 درهم. ليغينز انا باقي لابسه هذا ليغينز 400 درهم. هذا بقى فيه واحد بنص طاي، واحد طاي 48. شتو كتيجي نوريكم هاد لو بيل واحد اخر رجعنا لكم. فيه هنا هاد لي كارو وهنا موطال ميرلو كله دي كارو. تيجي واسع. هادي طاي 44 اللي لابسه، فيه 44 46 48. بالنسبه لهادو الناس اللي انسانت ولا عندهم الكاش راه تيضرقوا كلشي ما تيبينوا حتى شي حاجه. شتي من هنا تيبينوا حتى شي حاجه. كيف ما قلنا لكم هاد البري هذا بوغ 7 سيمي سي 250 درهم. 250 درهم. وفيه هنا هاد لابوند هادي ديال السكاي ولا المهم ما تتخسرش. هذا ما تيخسرش. جيسبر تكون باينه لكم. غادي نوريكم الناس اللي طلبوني على لي جين. انا غادي نوريكم لي جين. كاين هاد الجين هذا لو فرونسي، جيسبر يكون باين لكم. هذا سليم. لي طاي تيبداو من في هاد لا مارك 42 حتى 48. كاين بحال هكا سليم. عرفتوا واش واضح لكم ولا لا؟ ما فيهش ستراس. هذا لو بري ديالو 500 درهم. كاين رخيص كاين الغالي. انا غادي نوريكم كلشي. كاين هذا الموديل اخر. هذا دغوا. هذا تيجي دغوا ما تيجيش سليم. هذا دغوا تا هو من 42 48. هذا 500 درهم 500 درهم. ما توش جيسبر يكون واضح. كاين هذا الجين تا هو اون بلو. هذا تيبدا من 42 ل 52.
جيسبر يكون واضح. فيه شويه غوصتين هنا من الجنب. لو بري ديالو 400 درهم، 400 درهم لو بري ديال هذا. اسمعوا بلاتي بون انا غادي نرجع لكم بلي تجينا واحد اخرين. كاين هذا الموديل الاخر يجي كوم اون شوميز ان تريكو. لو بري 200 درهم. باردون 250 درهم. سخيخن ديال هاد القيفه ديال البرد. الثمن ديالو 300 درهم. شوفي كيف يجي 250 درهم. باردون 300 درهم. 300 درهم. تلفتو قلت لي سمحوا لي. الثمن ديالو 6000 ريال. 300 درهم. شوفي كيف يجي. بون غادي نرجع لكم هذا الموديل، هذا لو بول جيسبر يكون واضح. هذه غير طاي 42 44 فيها هنايا كما قلت لكم سكاي، ولكن سكاي مزيان لي توب اللي ما تخافوش منه من التصبيم، داكشي غتبقى هو. لو بري ديالو 250 درهم كيف ما قلت لكم. راه ماشي هي ديال لا فالور ديالو سي 350 درهم 400 درهم، مي بور سيت سيمين غادي نديروه ب 250 درهم. كول شونطال هذا ياك سي سا. جيسبر يكون واضح لكم. فيه فتحات من هنا باغي يكون باين. شوفوا لو كول ديالو كيفاش داير. فيه لا طاي 42 44 46 et 48. لو بري ديالو 250 درهم. غادي نرجع لكم لي تجي. الطاي 48 كاينه طاي 48 في هذا، كاينه طاي 48 ليلى كاينه عندك. هذا بادين من 40 42 44 تل 50 مي هذا الجين تيجي سليم. لو بري ديالو 250 درهم. وبغيت نوضح واحد الحاجه، انا ما عنديش لي زارتيكل ديال ليكسبور ديال برا جو سي با، مي عندي لي زارتيكل 100% ديال تركيا، حيت كلشي تيبقى يسولني في لي ميساج. عندي لي زارتيكل 100% تركيا، هادشي باش معروف هكا كيب 100% تركيا. كيف ما قلت لكم هذا لو بري ديالو راه تيجي سليم. باغ كونطخ تيجي سليم. هذا لو بري ديالو 250 درهم من 42 52. كاينه هاد لا شوميز هادي تجي هي سخيخنه بحال هادشي. فيها هاد لو ديتاي من هنا، انا نوريها لكم في ماكول اخرى. شفتها كي كتجي بحال هكا. كاين هذاك الموديل وكاين هذا الموديل هذا، وكاين هذا الموديل. فيها هاد الديتاي هنايا. شفتي الثمن 350. هذه 350 درهم. نورمالمون 300 درهم. كاينه في هذاك اللون وكاينه هي صحيحه. تقدر تلبس مع هذا. انا لبسها لكم مع ليكم.
هذا كيبقى ب 300 درهم 300 درهم. ولا شوميز كتبقى لا شوميز كتبقى ب 350 درهم. شفتوها نسبة الا كان شويه البرد لا شوميز راه وصلت حتى 50 في لاطاي فيها لي طاي. هذا وصلت لا شوميز وصلت حتى 50 من 44 حتى 50. وهاد لو بلي الفوقاني 42 44 هذا. وفيه هاد الموديل هذا اللي فيه الدوغي ها هو وصلت ل 48. حيد لك باش مترونجيناش. هذا فيه شويه ديال الدوغي شتو البنات. وهذا فيه 100% دوغي وكيجيو طويولين بحال هكا وسخيخنين ديال البرد. هذا كيبقى ب 300 درهم وهذا كيبقى ب 350 درهم. هذه فيها لي طاي حتى 50. وهذا فيه بقاو فيه جوج ديال لي طاي وهذا بقات فيه ان سول طاي. هذا بقات فيه ان سول طاي. هذا فيه 48 وفيه شويه ديال الضوء. كيف ما قلت لكم هاد لي شوميز راه اون جين. هذا راه جين سخيخن تيتلبس 2016 فهمتي على حسب كل واحد. وهذا تيجيو طويولين كما قلت لكم تيبداو من 44 حتى 50. لو بري ديالهم 7000 ريال 350 درهم. وكاين هادو لي بيل نرجعو لهاد البيل. هذا بالنسبه للناس تنأكد لكم هادو كلهم اللي في هاد لا فورم اللي تيكونوا بحال هكا فورم ايفازي راه بالنسبه للناس اللي عندهم الكريشه ولا اونسان راه تيطرقوا لهم كلشي. فهمتي تيطرقوا لهم كلشي لوغاني ديالو وما تيتلصقوش على الذات. واخا الثوب ديالهم سخون مي ما تيتلصقوش زعما الرطيطه وداكشي راه ماشي اللي تيمولاي الذات. كيف ما بان لكم راه واسع واعرين في اللبسه ما نكذبش عليكم. وهنا هاد الكوب بحال سكاي ماشي سكاي هو الثوب ديالو بحال هكا مي ما تيخسرش في لا ماشين. وهاد لابوند هادي تي بنفس الثوب الغابيل ديال الكول. في هاد لا سيمين لو بري ديالو 250 درهم. لو بري ديال من لا طاي ديالو من 42 ل 48 مي 48 تتلبس 50. هادي اللي لابسه غير 44 كما قلت لكم. لو بري ديالو 5000 ريال. غادي نرجع لكم لي جين. وكاين هاد لا كولور ديال لي جين شتيوها حتى هي باديه من 42 ل 52 مي هذا جين كلير جيسبر يكون واضح في الكاميرا. باديه من 42 ل 52. لو بري ديالو 250 درهم بور 7 سيمين. تنأكد وتنعاود نقولها لكم هاد لوفر هذا اللي تنعطيكم ديال الاثمنه بور 7 سيمين 250 درهم. وكاين هاد الموديل هذا مي هذا بروفيري دو بياس التليفون من التحت جيسبر يكون واضح. الا طاي بقات في هذا بقات فيه طاي 46 اي طاي 50. لو بري ديالو تا هو 250 درهم 250 درهم pour 7 semaines. j'espère يكون واضح لكم. ندوزو الموديل اخر. بقاو مازال في لي شوميز ديال هاد لا سيزون سخيفين. كاينه هادي فيها هاد لوكو هنا لو الثمن 250 درهم. هادي 250 درهم البنات 5000 ريال 250 درهم. شفتوها كتجي بحال هكا طويله من اللور كتكون طويله ومن القدام دايره بحال هكا وسخيفه وفي الكول ديالها فيها هاد السكاي
الثمن ديالها 250 درهم، 5000 ريال. فوالا اللي عجباتو شي حاجه يدير لها كابتور ديكرون هادي الشي ويصيفطها في الرقم اللي كاين في لاباج. وبروفيتيو في هاد لا بروموسيون اللي كاينه هاد لا سيمين، هاد اللي دايره لا بوتيك كادو كيب. بروفيتيو. ندوز لهاد الموديل هذا. بقى فيه واحد تيلبس 46 48، واحد اللي بقى فيه هنا الدويوات، فيه شواروفسكي الا كان تيبان لكم مزيان. هذا لو بري ديالو 300 درهم، لو بري ديالو 300 درهم. بغيت نفكركم عاوتاني بالناس اللي مازال ما شاركوا في الجيفواي ديال اليوتيوب يدخلوا يشاركوا، الله عسى تربح شي وحده فيكم. بلي يربحوا جوج ياك ان شاء الله الرحمن الرحيم. يربحوا جوج فيكم كما تنفكركم. غادي يكونوا ان شاء الله الرحمن الرحيم جوج ديال الفائزين. الاولى غادي تفوز بقسيمه شراء ديال 3000 درهم، والثانيه غادي تفوز بقسيمه شراء ديال 2000 درهم ان شاء الله لو 1 جانفي 2022. ولكن خصكم تكونوا مطبقين الشروط كما قلنا لكم. خصكم ولا بدا تكونوا ابوني في القناه ديال كادين كيب ديجا في. مرحبا بكم كاملين على التشجيعات ديالكم، مرحبا بكم. نوريكم هاد الشيء بالنسبه للناس. وريتكم سليم، وريتكم الدغوا. المهم انا هذا دغوا بالنسبه للناس المحتجبات اللي تيبغيو جين دغوا. راه كاين عندنا جين دغوا، كاين اللي فيه لي ستراس. وريتكم بزاف ديال لي موديل فيهم لي ستراس. هذا ما فيهش لي ستراس، هذا جوست فيه هنا واحد شويه ديال لي ستراس. بالنسبه للناس اللي ما تبغيش لي ستراس بزاف راه هو هذا. تيجي دغوا، تتبدا لاطاي ديالو من 42 ل 48. لو بري ديالو 500 درهم. يلا بدا اللايف. لا قرب يسالي اللايف. لا ما يمكن لك ترجع له في اليوتيوب، تابونا في اليوتيوب وتفرج فيه. راه كاينه القناه في اليوتيوب كيف ما قلت لكم. بالنسبه للناس اللي تيبغيو تجين طاي كبيره راه كاين. ودغوا راه ما تيكونش مزيان. لو بري ديالو 500 درهم. ندوزو دوك موديل. كاين هذا الموديل هذا كيجي بحال ان بول و بيان تريكو فيست شوميز. بس شوميز يقدر تلبسوه محلول. انا ما لبستش والو تحت منه دونك نتوما كيبقى لو شوا ديالكم. كلشي زوين. ميرسي لكم كاملين. فيست تريكو تقدروا تلبسوه محلول تحت منه شي حاجه تلبسوه محلول. انا ما لبستش تحت منه والو دونك سديته. الثمن ديالو تيلبس كيلبس ستاندار. لا تيلبس من 42 ل 46. 42 حتى 46. الثمن ديالو 300 درهم حيت بقى اون سول بياس وحده. شوفوا كي تيجي من اللور كيجي بحال هكا وهكا وسخون سخيخن. الثمن ديالو 300 درهم 300 درهم. بقات اون سول بياس. بروفيتيو. ندوزو لدوطخ موديل. غندوز لي موديل اللي الناس اللي باغيين لي سمول سايز كتبوهم ليا. ما عرفتش شكون بغيت نتفكر اسمي ما نعقلتش. كاين هاد لو موديل باقي. هاد لو موديل سبور افيك الكابيجون من اللور تيلبس 36. كاينه فيه 36 38 et 40. 36 38 et 40. Le prix ديالهم 250 درهم. هاد لي 3 موديل. كاين هذا جيسبر يكون واضح. تيلبس 36 38 40. لو بري ديالو 250 درهم.
هادو سبور. كاين هاد لو موديل لو بري ديالو 250 درهم، 5000 ريال، 250 درهم. وغادي نوريكم موديلات اخرين اللي باقي في سمول سايز. غادي نوري لكم اللي تيلبسوا 36 38 40 كما قلت لكم. مي هادو كلاسيك، يقدروا تلبسوا سبور، يقدروا تلبسوا كلاسيك، اللي بغا كل واحد كيفاش غادي يبغي يلبسهم. نوريكم الالوان اللي باقيين فيهم. هاد سي كولور اللي باقيين، باقيين 6 البياسات بمعنى الكلمه، 6 البياسات اللي باقيين. كاين هاد لا كولور غادي تلبسوا دابا مزيان بارفي. بيان. وي سي بون بارفي. دون سو كنبداو. اليوم ما عنديش الزهر في اللايف، تقطع با مال دو فوا، ما بغاتش لا كونيكسيون تخدم. ابري زوينين. ميرسي بوكو مدام سكينه. و ابري مشى لو صا. المهم نكملوا ماشي مشكل. نتمناو لا بروشين فوا ان شاء الله ما يتقطعش. نو بون انا نعاود لكم هاد لي موديل اللي باقيين بالنسبه للناس اللي تلبسوا الصغير، اللي باغيين 38 40 36 38 40. بقاو هاد لي موديل. بقات هاد لا كولور، بقات هاد لا كولور، هاد لا كولور. غير لا كاليتي ديالهم ما نقولش لكم، غير رطبين واعرين في اللبس، ما نكذبش عليكم. وفريمون التوب ديالهم الناس اللي خداوهم راه جاو خداو لي كولور. وكاين هاد الموديل، كاين هاد لو موديل، هاد لا كولور كيف ما قلت لكم تتلبس 36 38 و 40. لو بري ديالها 5280 درهم، 5600، 280 درهم، 280 درهم. وبغيت ناكد لكم عاوتاني على المحل الثاني. الناس بزاف تتوصلني على المحل الثاني اللي في كازا، راه سميتو ليس شوب. ليس شوب غادي تدخل لاباج ديال ليس شوب، غادي يبان لكم تما كاينه نيميرو التليفون، اتصلوا بهم نيميرو التليفون يصيفطوا لكم لوكاليزاسيون. بالنسبه للناس اللي ما تعرفش كازا مزيان، راه عندهم لا ميم شوز. وهما وصلتهم السلعه هاد لا سيمين، هما راه عندهم السلعه هاد لا سيمين في كازا، راه وصلتهم السلعه. في اكادير مازال ما وصلت السلعه. يعني الناس اللي كاينين في كازا سور كازا يمكن لهم يمشيو لكازا ويشوفوا راه وصلتهم السلعه. كاينين فريمون دي تري بيل شوز تما. كاين غير انا ما عندي مازال وصلونا لي كولي باش نقدر ندير لكم اللايف، باش نقدر نبينهم لكم. بون وغادي نقول لكم بالنسبه للناس اللي تيسولوني على لي زيسبور في بوتي اللي بقاو. بالنسبه لهذا لو موديل هذا راه بقات فيه غير بوانتور 37 و 40. 37 و 40 هي اللي بقات. 37 بقات وحده 37 وحده 40. لو بري ديالها 600 درهم. اللي عجبتها شي حاجه تسكرينيها وتصيفطها لي في الواتساب. بالنسبه للصبابط راه ما كاينينش في كازا، كاينين في اكادير. يعني الناس ديال كازا والرباط النواحي الصغيرات يسكرينيو ويصيفطوا لنا باغ واتساب، غادي نصيفطوا لهم لا كوموند ديالهم 06 66 11 0002. كيف ما قلت لكم بقات فيها 37 و 40. راه تري كونفورطابل، واخا تبان لكم بحال هكا دايوغ راه ما بقاتش تري كونفورطابل. نوريكم الموديل الاخر اللي بقى.
هاد لي زيسبا بقات فيها بوينتور 37 39 40 37 39 40 دوتشي غابانا هادي واش تبان لكم مزيان ولا لو بري ديالها 600 درهم 600 درهم كونفورطابل اللي عجباتو شي حاجه يسكرينيها. وبالنسبه لهذه اللي مصوفه من الداخل بقات فيها 37 38 39 40 37 38 39 40 راه مصوفه من الداخل ديال لوي فيتون هادي. لو بري ديالها 600 درهم 12000 ريال. سوكيتا سوكي كاين دوطخ موديل اللي فيه النوار نيت ديال لوي فيتون نوريه لك. كاين هذا الموديل هذا هو النوار ديالو تا هو 600 درهم. وبالنسبه لهاد لي بوتين دو دون بحال دودون تري بون كاليتي هادي ما تخافوا منها ما والو تقطع. وفيها هنا شواغوفسكي من التحت هادي بقاو فيها جوج دو تاي 37 اي 38 37 اي 38 راه مصوفه من الداخل فريمون سخيخنا سخيخنا من الداخل. عرفتي واش تبان لكم لو بري ديالو 580 درهم 580 درهم. غابانا فيها لو نوار الحبيبه دوتشي غابانا ما فيهاش لو نوار فيها جوست هذاك لو بيج كيف ما قلت لكم بقات فيها 37 39 اي 40. وهذا بقى فيه 37 اي 38 لو بري ديالو 580 درهم 580 درهم. Bon, deux autres modèles. وكاينه هذه اللي ها هي هذه بقات فيها اون سول بياس ياك اون سول بياس الثمن 200 درهم. هذه 200 درهم. شوفي كي تجي لا تاي 46 هذه طاي 46 كتجي بحال هكا فيها هاد الجويبات هكا في السكاي بحال هكا تجي بحال هكا ويولا زوينه. الثمن ديالها 200 درهم سخيخنا كلشي كيبان مزيان. ميرسي ميرسي ليكم كاملين جزيل الشكر ليكم كاملين والله. شوفي كي تجي فيها هاد الجويبات هكا ونتمنى يعجبكم لي زارتيكل اللي حطينا لكم اليوم ويعجبكم لي بري ديال هاد لا سيمين. وبروفيتيو البنات في هاد السيمانه. شوفي تجي زوينه بحال هكا. كاينين بزاف ديال لي موديل اللي كنقول لكم ديما اللي كاين سوغ اكادير ايجي راه كاين الا الشواها هما كاينين هاد لي موديل هادو بزاف ديال لي موديل طويولين اللي كيتلبسوا مع لي جينز وبيان لي بونطالون بالنسبه للناس اللي فولاغي وبالنسبه للناس اللي ماشي فولاغي. نتمنى يعجبكم لي زارتيكل ديالنا. بون نرجع لكم بغيت نقول لكم ميرسي بوكو بور الدعم ديالكم وسامحونا اليوم كنا اللايف ما بغاش يخدم لنا اسيي في الاول اون دميير دو روتار سامحونا عليها. ونسبيرون ان شاء الله الرحمن الرحيم يجيني سلعه في هاد لا سيمين هادي فان سيمين وندير لكم الا جاتني في هاد لا فان سيمين ان شاء الله ندير لكم ان شاء الله نهار السبت ان شاء الله. ما درت لكمش نهار السبت عرفوا بان السلعه غادي تجيني ان شاء الله حتى لا سيمين بروشين. تنوعدكم ان شاء الله الرحمن الرحيم من كل جديد لو ميركودي ان شاء الله باذن الله الا بقينا عايشين. ميرسي بوكو ميرسي ليكم كاملين على الدعم ديالكم
تعطيونا من وقتكم. ميرسي بوكو. تنتمنى لكم امسيه سعيده إن لكم شاء الله. كاملين. شكرا لكم مره اخرى، كنشكركم كاملين. ميرسي بارك الله فيكم. السلام عليكم. لو ميركريدي لا بروشان ان شاء كولفير الله. اللي وراك سي كومبيان سي هذا 200 درهم هذا. واش هذا يعني؟ الا كان هذا سي 200 درهم 200 درهم. مي بقات فيه بياسه وحده 46 اللي بقات فيه. ميرسي رضا، برافو ميرسي. بون كوراج. ميرسي بوكو. ميرسي لكم كاملين. صبحوا على خير نقول لكم. شكرا ميرسي. لكم. سلام.